سما غدوه العيد. ايه غدوه بالخف فات رمضان. وال bulletin عطاوها لكم ولا مازال؟ ايه قالوا لنا مور العيد، قالوا لنا حتى تفطروا وتريحوا، مور العيد ان شاء الله نعطوكم ال bulletin تاعكم. ايه ان شاء الله ان شاء الله نفطروا ومن بعد سهل. هذيك شيء هذيك مانيش عارف انا، وقيلا الورقة تاع تريسيتي. تشوف ال bulletin تاعك. ال facteur واقيلا جابها للدار. قرا شو قرا معمر الفصل الثاني 9. إيه، ديت مليح ديت مليح. كيف ديت مليح؟ 9 تاع الفصل الاول و9 تاع الفصل الزوج 18. بوي 9 و9 18، انا ديت 18. صح، انت قباي تخيبها لي. والفصل الثالث شحال تدي؟ ندي 9. يسمى شحال؟ 27. يسمى عندك 27 procès. نبدا لك بال procès الاول اللي تفوت به العيد. ارواح قربت تشوف هنا. يا حبس حبس. بلع. حبس. هاكا هاكا راك مليح. وانا كيف نعيد كيما هكا ديما نخرج كاع ما نخرج.